تجمعنا محطات الحياة بأناس قد نختارهم وقد نجبر على وجودهم. طباعهم جبلت من تربة صخرية. نستغرب عندما تتكلم، أهي حروف تنطقها أم سكين تقطع الوتين؟ أتبالي بمرد أفعالها حين تترك في نفوسنا ألما وأنين؟ فإن وجهت سهامها يوما وأصابت قلبك الحزين، فكن على يقين بأنها كما دانت ستدين. ولا تحرق روحك بسياط الأسى على أفعالهم بين الحين والحين، ولا تفني عمرك الثمين أسيرا لذكريات الظالمين. فالمحاكمة عادلة وأدلتها مكتوبة بأدق التفاصيل، فهناك على كل قول رقيب عتيد، وعلى كل صغيرة وكبيرة كتاب لا ينقص ولا يزيد، ورب على كل شيء شهيد. فاحرص على الوعد ودع لهم الوعيد. بتعقد ليه في حياتك؟